في هذا الفيديو حنشوف أسوأ مقلب حرفيا شفته بحياتي. طبعا المقلب مأخوذ من فكرة أجنبية لفكرة عربية، وتخيل إيش راح يصير حرفيا عيد ليوم العيد. فعلى سريع حط like واشترك بالقناة وفعل زر الجرس، وهلا خلونا نبدأ. فكرة المقلب انه هاي البنت راح تغرف هذا الشاب، خلونا نشوف شلون راح تغرفه. في شيء؟ لا ابدا. حكيتك شيء انا؟ لا بس انا كل شوي عم تلز علي. طب ما زال انت تضايقت من انه لزت عليك؟ طب بعد ارجع على الزي وخليها هي تكمل عادي، يعني ما صعبة. فيني شيء يعني؟ لا ابدا. بتستني حدا لكن؟ مين عم تستني؟ عم بستنى رفيقتي. ما شاء الله على السرعة، فورا فتحوا حديث. ايش في شباب؟ والله ان شاء الله. بس هي قالت لي استنيني هون بهذا المكان بالذات. هون يعني بجنبك. كثير منيح. طب برجع بقول لك ما زال ما عجبك الموضوع، حل انت روح خلص، يعني انسى اترك الشقفة وروح روب خلص انسى. طول حتى تجي باص؟ ايوه خير ان شاء الله. لا ازعجتك بشيء؟ لا ولا شيء. لا محلك تكوني ازعجتي، لا عادي هو مكيف، يعني هو مكيف، بس ما رح يقول لك انه مكيف عشان انت ما تفكري انه هو شاب قليل ادب، عرفتي؟ انت زعلانة ضايقتك شيء؟ لا ابدا بالعكس. ما انت عارفين كل المقلب، ليش عم تقول لها انه انت زعجة؟ لا انت مالك زعجة حبيبي، انت ما زال قبلت انك تسوي هذا الشيء، انت مالك زعجة ابدا. بس مو برد عليك تستنيها هون؟ مالك شايف الشقفة اللي مبينة؟ اكيد مالها بردانة، يعني ايش هالمخ انت اللي عندك؟ ولا انت لا صحيح انت مالك قليل ادب، ما بتطلع هيك شيء. لا شو؟ والله شو؟ طب نحن بالشتاء شلون انتم عندكم شوب؟ مش عارف يعني، ام التخلف وام ما يكونوا مجهزين قبل، يعني لازم تكونوا مجهزين المقلب اول شيء. ليش انت بردان؟ لا ما بردان بالعكس. طريقة كلامها جدا مستفزة جدا جدا، عم تحاول تغريه يعني اول. ايه شو هلا؟ شو هلا؟ هو رفيقتك؟ على اساس هو مزعوج ولكن ولازز فيه على الاخير، هو مزعوج يعني، عرفتوا كيف؟ ما بعرف، قالت لي على الطريق. ان شاء الله ما تكون طريق طويل. ليش انت عم تستنى حدا؟ انا ايه عم استنى رفيقي. سبحان القسمة، هو عم بستنى رفيقه وهي عم تستنى رفيقته، سبحان الله. هلا بيزن البيت من فوق. يلا نستناهم سوا. عادي ما ورانا شيء، انت وراكي شيء؟ لا ابدا، انت وراك شيء؟ ايه والله برد. ده مهضوم كتير كتير مهضوم، حرف كتير مهضوم انت. لك شو هالنظرة يا كبير، ما شاء الله، ما في تمثيل ابدا بالموضوع. فيك شيء؟ انا تمام، انت تمام؟ انا تمام رواق. ليه حاسس عم بيحكوا هندي؟ تمام انت تمام، انا تمام، نفر تمام، ما شاء الله. بس حاجة تلزي. لا ليش عم بتلزيه؟ ليش عم بتلزيه؟ هو مزعوج، انت ليش عم بتلزيه؟ يعني هو مزعوج من اللزة وانت عم بتلزيه، يعني ايش في؟ شو رايك تروح على شي كافيه؟ فورا على الكافيه؟ ما انت مدون كنت مزعوج لانه عم بتلز عليك، فورا على الكافيتيريا، ايش في؟ ما بحب الكافيهات. ليش ما بتحبي؟ الواحد ما فينه ياخذ راحته فيها. بالله يعني ما بحب الضجة انت. بحب الهدوء. هي اجباري بتحب الهدوء مشان التمثيل يطلع كويس، عرفتوا كيف؟ مشان هيك ياخذوا راحتهم بالتمثيل. والله. لا لا لمسة يد، ضربة جزاء يا حكم. سيطر فيه قريب. يعني قبل شوي كان مزعوج من انه عم بتلز عليه، وهلا فورا امشي روحي مع بيت رفيقي. ايش في تم التخلف، مقلب بيض حرفيا. امان. امان ساكن لحاله. لحالي. هي تاني لمسة يد والحكم لسه ما اعطانا ضربة جزاء، مرتشي الحكم. ايه. ورفيقك وين بده يروح؟ بروح انا وياه مشوار. بدك تروح انت رفيقك مشوار؟ لا بده يروح نص مشوار، ما هو قال لك انه بده يروح مشوار. اذا بتطلع انت خلص بطلع رفيقي لحاله، بطلع انا وياك لفوق. العمى كبر فيه وكبر فيه وامشي انا يا حبيبي، وين الرفقة؟ على اساس هلا رفيقك شاف الفيديو يعني بده يعرف انه تمثيل. شكرا. للاسف هي اللقطة ما راح اطولها لانه لقطة جدا ما حلوة يعني. فكرة حلوة، أحسن من الوقفة هون بهالبردة. ما هو انتوا وين كنتوا مشوبين؟ ايش اللي تغير فورا؟ فورا بردتوا؟ شو يعني؟ لك وين بدك تمشي؟ استهدي بالرحمن، ايش في؟ بس لينزل رفيقك بنطلع. هلا خليه ينزل، شو بدك انت؟ هلا بندق له. نعم كبر فيه فورا بده ينزله شحط لرفيقه. بس ما قلت لي شو اللي غير رأيك؟ صار لك ساعة عامل فيها روزة وشب تقيل واللي مو عاجبه العجب ولا الصيام برجب، شو؟ إيه لا هو كان عم يمزح، كان عم يمزح، بس انت ما عرفتي انه عم بمزح. كيف تاكلوا واحد السوري حلوين هاي؟ لا لا اظن بياكلوا اكل يعني مثلنا. بنشوف الشباب الحلوين اللي مثلك. لا هو قالكم شو بتاكلوا، ما قالكم شو بتشوفوا، عرفتي؟ شو مطولين هون نحن؟ لا ما مطولين. ما بحب ضيع وقت أنا بصراحة. ولا أنا كمان مثلي مثلك. طب اثنيناتكم ما بتحبوا تضيعوا وقت، أنا ليش ضيعت وقتي عليكم مش عارف. نطلع؟ تفضل. استني لحقتك. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا نطلع سوا. شو نطلع؟ ايه ليش لا؟ يلا امشي. سبحان الله، كان في لمستين يد للبنت، هلا صارت على الشاب. سبحان الله، سبحان المغير الأحوال. استنى استنى لحظة لحظة. استنى استنى، عم نمثل معك، قصدي عم نعمل معك مقلب، عرفت؟ أنا آسفة كثير. على شو؟ نحن عم نعمل فيك مقلب. مقلب شو؟ هالقد ساعة قد. عم تحاكيني وتغازلني وتلز علي ودوبتي لي قلبي، آخر شي بيطلع مقلب. والله العظيم حزنت عليك، حزنت عليك كثير. سبحان الله، ما بتعرف، ما بتعرف انه في مقلب ابدا. سبحان الله. شو هالمقلب ها؟ يعني هلا ما تروحي معي؟ لسه مصر. لا حبيبي، نحن عم نصور مقلب كثير يعني كثير. صرنا ساعة قاعدين وعم نحكي ونتغزل ببعضنا واخر شي طلع كله حكي. لا يا صاحبي مو حكي، انت الصادق، تمثيل كان. طلع كله مقلب، نحن اسفين كثير. فينا نعرضها؟ انت ادعي لربك انه ما حدا يشوفه من اهلك، لانه اذا شافوه حدا من اهلك اعتبر حالك ميت، او يمكن شافوه مش عارف، او يمكن هن موافقين. هذا هو المقلب اللي فرجيتكم اياه، اكتبوا لي رايكم تحت بالتعليقات بهيك مقلب. في كتير لقطات ما عرضتها لانه انا يعني ما حعرضها لانه هي ما كويسه، عرفتوا كيف؟ بس بشوفكم في فيديو جديد، مع السلامه.